السلام عليكم ورحمة الله. كيف حالكم يا أصدقاء؟ أتمنى يا رب تكونوا بخير. أهلا بكم مع أحمد صالح بلقاء جديد في برنامج الباوربوينت، واليوم رح نتعلم مهارة التأثيرات النصية. كيف ممكن نقدم تركيب أو ظهور وأخفاء للنصوص بطريقة إبداعية واحترافية وبدقائق معدودة. هذا رح يكون محور لقائي مع حضراتكم اليوم. قبل ما نبدأ يا أصدقائي، تكرما ضغط مفتاح اللايك وترك التعليقات وتعمل شير لهذا الفيديو، وأيضا إذا كنت ضيف جديد على قناتنا بنتشرف فيك اضغط مفتاح الاشتراك وفعل مفتاح الجرس ليصلك مني كل جديد. وأيضا لا تنسوا زيارتي على قناة حكاية شغف، رابط الحكاية في صندوق الوصف، وأيضا رح تكون في النقطة البيضاء بعض الأعمال من حكاية شغف. أتمنى تكرما ولطفا من حضراتكم دعمي وزيارتي على قناة حكاية شغف. ويلا مباشرة حتى نبدأ بشرح مهارتنا لهذا اليوم. أهلا بكم أحبائي مرة تانية في برنامج الباوربوينت. كثير من الأحيان بتكون في عند منا نصوص ضمن الشرائح بسيطة بنحب نقدمها بطريقة احترافية وإبداعية، وأخص بالذكر النصوص يلي بتكون في مقدمة البروجكت أو المشروع، سواء كان اسمك أو اسم التدريب، اسم المشروع، أيا يكن العناوين الافتتاحية بتحب تقدمها بطريقة احترافية وإبداعية. هذا محور لقائي معكم اليوم. أصدقائي، بداية رح نتوجه بعد ما شغلنا برنامج الباوربوينت وأخذنا الشريحة فارغة، رح نتوجه إلى تنسيق الخلفية ونختار بلون، وليكن عندي اللون الأسود. أنت فيك تختار أي لون، بس هذا اللون لا تنسى لي إياه. تمام، خلني أختار اللون الأسود. رح نتوجه بعد منا إلى إدراج، ومن أشكال رح ناخذ شكل المستطيل وبنقر مع السحب لحتى أرسم مستطيل على مساحة الشريحة تماما. أيضا بختار له بدون إطار، والتعبئة أيضا بنفس اللون يلي هو اللون الأسود. رح نتوجه إلى إدراج، ومن مربع نص رح ناخذ مربع نص، وانا بكتب العبارة او النص او الجملة يلي رح تكون معاي في هذه الشريحة. بقوم بتكبير حجم الخط، وبناخذ نوع للخط يكون مناسب. خلني اختار حالة الاحرف يكون كبيرة، ونختار نوع الخط وليكن عندي هذا الخط. تمام يا أصدقائي، يكون معي النص مثلا بهذا الشكل. طبعا من قائمة التنسيق فينا نضبط المحاذاة النص في الوسط وفي المنتصف لحتى يكون في منتصف الشريحة تماما. الآن المستطيل يلي قمنا برسمه، المستطيل لو انا باللون الاسود بحدده، اضغط مفتاح الكنترول وبحدد النص يلي قمت انا بشوم بكتابته، ومتوجه الى قائمة التنسيق، ومن دمج الاشكال رح نختار طرح. طبعا انت الان ما شفت شيء، لكن باللي صار انه المستطيل تم تفريغه مثل ما انا شايفين بالكلمة تماما. صار عندي ايام المستطيل مفرغ بالنص تماما. الآن أصدقائي رح نتوجه إلى جوجل، وفي حقل البحث رح نكتب جريديانت أو تدرجات اللونية باللغة العربية، ونبحث عن تدرج لوني ربما يناسب ذوقك تمام بهذا التصميم. وليكن على سبيل المثال خلني أختار معاي مثلا هذا التدرج. تمام، أي تدرج أنت بتختاره. أنقر باليمين ونختار فتح الصورة في علامة تبويب جديدة، أنقر باليمين ونختار حفظ الصورة باسم، تختار مكان وننقر على مفتاح الحفظ. بتوجه إلى برنامج الباوربوينت، بتوجه إلى إدراج، وبنختار صور من هذا الجهاز، ومنحدد التدرج اللي نحن اخترناه وأنقر على مفتاح الإدراج. طيب التدرج كان عندي صغير شوي، راح نكبره كمان حتى بهذا الشكل. بحاول يكون عندي تدرج تقريبا على قدر عرض الشريحة، لأنه النص تقريبا صار معنا على قدر عرض الشريحة. بعد ما ضبطت المساحة اللي أنا محتاجة من هذا التدرج، بنقر مع السحب لحتى أرسله إلى يسار الشريحة تماما. الآن بنتوجه إلى قائمة الحركات، وبنختار تأثير الحركة خطوط، وبنختار الجهة تكون معي إلى اليمين. تمام، الآن بنقر على خط النهاية مثل ما أنا شايفين على النقطة الحمراء اللي بتعبر عن نهاية المسار. أضغط مفتاح الشيفت وبنقر مع التحريك للداخل أو لداخل الشريحة على هذا المكان بالضبط. الآن راح نفعل جزء الحركة يا أصدقائي. تمام، وراح أفوت إلى خيارات التأثير. يكون عندي البدء وانهاء متجانس، بنسويهم 0 حتى تكون السرعة واحدة، وبتختار السرعة وليكن عندي إياه مثلا سريع، وأنقر على مفتاح الموافق. تمام، الآن بحدد على هذا المستطيل، ومن قائمة التنسيق بنعطي نقل إلى الخلفية. الآن راح نختار المدة ولتكن عندي مثلا 2 ثانية.
وليكن على سبيل المثال لما رح نشغل عرض تقديمي وأنقل لمرة واحدة رح يتم استعراض النص بطريقة جدا إبداعية. الآن رح أضغط مرة تانية على الشكل أو على التدرج اللي اخترناه وبننقر على إضافة حركة، وخلني أختار على سبيل المثال التضاؤل. نختار يكون عندي بعد السابق، نختار المدة ولتكن مثلا 1 ثانية، وخلي يكون في عندي تأخير وليكن 1 ثانية. والآن لما رح نشغل رح يكون معي العرض بهيدي الجمالية، رح يبقى معي نص لفترة معينة ويتم إخفاؤه، وإذا حبيت بعد منها تعمل الانتقال مباشرة إلى شريحة تالية رح يكون الموضوع جدا جميل للغاية. الآن أصدقائي خلنا نجرب بشريحة جديدة يكون في عندي صورة. خلني أتوجه إلى أحد المواقع اللي بحمل فيها الصوريات بدقة عالية. خلني أختار على سبيل المثال أي صورة. خلني أختار هذه الصورة، أنقر على مفتاح فري داونلود ومن ثم داونلود حتى نقوم بتحميل الصورة. الآن يا أصدقائي رح ننقر باليمين وبتوجه إلى تنسيق الخلفية ومنعبي الخلفية بصورة، وهي بنختار الصورة نفسها اللي حملناها من الموقع مباشرة بهذا الشكل يا أصدقائي. الآن يا أصدقائي بنتوجه إلى إدراج وبنختار صورة من هذا الجهاز وبنختار نفس الصورة. يعني صار في عندي صار في عندي صورتين، صورة موجودة عندي بالخلفية وصورة تانية أدرجتها. نختار اختصاص بنسبة عرض الارتفاع 16/9 وبنقص مرة تانية، بسحب الصورة إلى أعلى اليسار وبنقل مقبض مع السحب لحتى نحن نعبي الصورة بملء الشريحة بالضبط. رح نشوف الصورتين اتطابقوا فوق بعض البعض تماما. بنتوجه إلى إدراج وبنختار مربع نص وبنكتب النص اللي نحن محتاجينه وليكن عندي اياه بهذا المكان. خلني اختار لون له وبنكبر حجم الخط شوي مثلا معي بهذا الشكل. خلني اختار نوع للنص يكون معي هذا النوع، خلي يكون عندي اياه الى اليسار واضبط النص عندي اياه بهذا المكان. الان رح نحدد على الصورة، اضغط مفتاح الكنترول وبحدد على النص، ومن قائمة التنسيق رح نختار مندمج وبنختار طرح. شو بنختار؟ طرح. طبعا مثل ما عرفنا انه تم تفريغ الصورة بالنص. الان بنفس الطريقة بتوجه الى ادراج ومن صور هذا الجهاز وبنختار تدرج اللي نحن كنا مجهزينه او يلي انت بتكون مجهزه. تضمن تقريبا يكون معاك التدرج على مساحة النص تماما، وبنسحبه الى يسار الشريحة او الى يسار النص تماما. من قائمة حركات رح نختار مسار حركة إلى اليمين، هيدي مسار حركة إلى اليمين، ومن نقطة النهاية نفس المبدأ بنقر عليها، نضغط على مفتاح الشيفت وبنقر مع السحب لحتى أضمن وصول تدرج إلى آخر الشريحة أو إلى آخر النص. رح نسكر الجزء الخاص بالتنسيق ونفعل جزء الحركة. تمام، نفس المبدأ، البدء وإنهاء متجانس بننهيهم إلى الصفر، والتوقيت بتختار السرعة يلي بدك إياها إلى حركة التدرج وليكن معي بهذا الشكل. المدة بنخليها مثلا عندي إلى 2 ثانية، وبنرجع بنختار الشكل نفسه وبنتوجه إلى إضافة حركة وبنختار خروج وليكن تضاؤل. بنخلي يكون عندي مع السابق لكن بنسبة تأخير ولتكن معي مثلا 2 ثانية، والمدة بنزيدها إلى أيضا 2 ثانية. برجع بحدد تدرج لحتى نحصل أنا على الجمالية كاملة ونعطي إرسال إلى الخلفية. لما رح نشغل الآن الشريحة والعرض التقديمي وأنقر لمرة واحدة رح يتم حضور النص بهيدي الجمالية ورح يتم مغادرته أيضا بهيدي الجمالية. أتمنى إن شاء الله يكون بهذا اللقاء قدمت لحضراتكم شيء جميل ونافع ولا يكفيكم، فتكرما ما تنسوني من التفاعل والدعم. ألقاكم على خير ودمتم برعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله.